السلام عليكم. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. فيديو النهاردة هنعرف فيه مع بعض ازاي نحل مشكلة تطبيق موسيقى جوجل بلاي. بعد التحديث بدأت تظهر معانا مشكلة، وهي لما بنفتح التطبيق بتبدأ تظهر معانا بالواجهة اللي قدامنا دي، ولما بنبدأ نضغط على اي حاجة بتبدأ تدخلنا على حاجات احنا مش فاهمينها. هنبدأ مع بعض نحل المشكلة دلوقتي يا شباب. هنبدأ نضغط على التطبيق ضغطة مطولة كده، وبعدين بنبدأ نضغط هنا على علامة التعجب اللي بتكون فوق هنا. أول ما هنبدأ نضغط عليها هتبدأ تفتح معايا بالشكل ده، والشكل ده تقدر تجيبه برضو من خلال الإعدادات. بعدين بنبدأ نضغط هنا على كلمة التخزين، وبعدين يا شباب بنبدأ نروح هنا على كلمة مسح البيانات، بنبدأ نضغط عليها وبنبدأ نعمل هنا مسح جميع البيانات. نبدأ نضغط على الخيار ده ونعمل هنا موافق. بعدين بنبدأ نرجع لورا كده يا شباب، وبنبدأ نقفل الانترنت. بنبدأ نقفله كده، الواي فاي بتاعنا بنقفله، وبعدين بنبدأ نفتح التطبيق مع بعض. زي ما انتم شايفين يا شباب بدأ يفتح معايا بالشكل ده. هنا بيقول لي خطأ في الخادم. بنبدأ نضغط هنا على كلمة حسنا، وبعدين بنديله هنا سماح. بعدين بنبدأ نروح هنا على الثلاث شرطات اللي بيكونوا فوق، بنبدأ نضغط عليهم وبنضغط هنا على كلمة الإعدادات. بعدين هنا بيبدأ يظهر لي الخيار اللي قدامنا ده، انقر لاختيار حساب، اللي هو أول اختيار معانا فوق. هنبدأ نفعل مع بعض تاني الإنترنت، وبعدين بنبدأ نضغط هنا على كلمة انقر لاختيار حساب. بعدين يا شباب بيبدأ يظهر لك الحسابات اللي بتكون موجودة عندك هنا. احنا كل اللي علينا هنبدأ نضغط هنا على كلمة تخطي. كلمة تخطي بتكون موجودة تحت هنا، بنبدأ نضغط عليها. وكده يا شباب التطبيق هيشتغل معاك عادي ومش هيجيب لك الواجهة دي تاني. حتى لو خرجنا منها خالص كده ودخلنا تاني والإنترنت مفتوح وكل حاجة مفتوحة زي ما انتم شايفين، لو خرجت تاني برضو نجرب مرة كمان. كده يا شباب ما عادش فيه مشكلة عندنا، والتطبيق كده اشتغل معانا تمام. وده كان فيديو النهاردة، يا رب يكون عجبكم. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو، تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل فيديوهاتنا الجديدة أول بأول. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.